عيد مسعود السلام عليكم. مليح ان شاء الله يريق عخاكني ومليح نهار راكم تشارك خيج بريوش سنت قاعد تقمم تشارك خجوز طريقه انو قنا سينا نوم وسينا نمون السنخ مو البريوش واش بريوش قاعد طريق بريوش ديجن. بسم الله. كما صاري حامين خاري 500 غرام شفاي 500 مليلتر خزيني طرون شفاي 500 مليلتر دو لين تياد شفاي حمام هذيك القمانيت الخزاق مش حريري غيشتي الفارينه ديك على حساب هذيك 4 طنجين السكر 4 كويير دو السكر هذيك الخماره نورم نجاش تسوج الخشاء الخماره نغرو واحد غنخص اثنين 3 طنجين 3 كويير à soupe de la levure de boulanger غتخلط مليح صافي اسجغ عليها حتى غادي يسلم 5 دقائق صافي قاشطه لي حاول الجيغ ديال تحت يجي 10 مينوت وانا تقطيوف في سمم 2 مجارين دو زو المرح نقول سيل فاني سكر فاني نيخ ليكيد نيخ نامبورط 30 مليلتر نيخ 30 غرام نيخ 6 طنجين باش نسقى نزج 6 كويير ا بيبري دو لويل فيجيتال تشتاش منوتش Je commence à faire la farine, à mettre la farine petit à petit. Chouette. صافي شويه حتى الصرخ القوامي على الزوغ بلا بات البغيوش صافي حامين قاشن تشتي كيلو فارينه 1 كيلو دو فارين 1 كيلو دو فارين et 500 مليلتر دو لي 500 مليلتر شفايت 2 مجارين دينا تشتي كيلو فارينه غادي حامل هذيك بلي ماشي حيت نشوز معاه كوخ عاد تاع كوخ ماشي كوخ جن 10 مينوت على صايك الزبده صايك 150 غرام الزبده 150 غرام دو beurre je les mets après je laisse pétrir un petit peu à la machine 10 minutes après je mets 150 grammes de beurre اخشطه دي حامي الجيخ تكوا لغا انا سكر الزبده فوالا صافي لغا تجخط قيمتك حتى دست في الزبده مليح صافي اخشطه دي حامي يكوا توالنت يكوا مليح يخصص التجن تاعي الشيخ يكوا غيجي تصي 20 مينوت من تسكوري في ماشين هني مابقاش وخا في المير خاصك نتايا يا تشغل ليه حتى يسمى ما غازخ يمكن ازين ساعات نص ساعات une demi-heure une heure ça dépend de la température de la cuisine غنسمح ان شاء الله صافي مابقاش نتريحها من السمن ازين ساعات une demi-heure de repos القشن فرنت سويسخ شويه من الفارينه الوسط هنا
بنين باش يهضروا القرصه. هاد الشخشوات هادي باش هي هاد السيجار. جو ليس vous poser encore 5 minutes. غاز داكوغ 5 minutes غاز داكوغ. هاد السوج من داك داخله في حامل. هاد 2 طنجايين من السكر. السكر البني السكر كاسوناد السكر نورمال ميم هاك السكر نورمال ب 2 طنجايين. 2 طنجايين كاكاو. 2 طنجايين شيكولا من البودر. هاد شويه من الكافه ونومو تجيب الكافه وتكشمي لا روسيت تقريبا في الكافه تاع الكافه صافي. ادخل تخمم مليح صافي. واخا هاد القرص خاغروما اقاشنت يرتاح 5 مينوت يشتن الكراكوتيل. نخدع القرص خدمانيت فوالا. الصوص مروست مطلعينا وغير روست. هاد السيجار سوقنيت السيجار تاع مستطيل كواليتي تاعها مو صافي. منبقاش كافي حامين السيجار. هاي اثنين طنجايين من الزبده تفسير الزبده فما خصها تري اما مش مفهومه اخذت السيجار مره السيجار خص مره في حامين المصفوس وخليت النير يجي الكاكاو السكر شويه من الكافه حيت النومي تجيب الكافه النومي تجيب الكشاف حيت لا غوصه دوريجين سيسر كافه. اخص يسخن مره سينو نو يعجب شويه مو سيغري شيكولا بودر وصافي. ولا تينوش لي تفرشات كيف فوالا تفرق تصبح الطاس ناس كيشتي تشاك خشيت عجيبه هذيك الكبريوش كتعجبني هذيك الكبريوش حتى زدت فيها شويه السنجه جا الزجت ولا نتزجت التصوير حريمي حس الصحه. من احسن من الملك كمو شي حاجه وكفاره وصافي. تعجبني هذيك الحوايج امو مبريوش ما تفهموش نحدي كيف قراص هاك صافي. واش تحاول كيف كيف سمو الرخام صافي غولي خدك مو ان شاء الله يتورى نتايد حيت بالسيخه تورى تدور عليها صافي. هاد السيجار خمو هذيك يمي يعتاح يقوى مليح يعتاح غسله بالطاس سبحان فرا تفتشي الكيس ما بيفريش ثاني خويا حريمي تريد حالي كمو صافي. غنخدي انبوده صافي. هاد خدي ديجو فيرو تفرنت فيرو بس نقص اب حسنتي ما قسمت توزر حيت ما قسمت توزر باش ندير بزوج اللي درتي الشاد ديكوراسيون نورمال من احسن قسمت سوفيرو وانا الشكل نفس الشنا الشكل الورده
نخلي السكين خامو تسخن مره غادي ندخل السيليت باش غادي يسمم صافي. شعرت اللي دعكم حيت مرة جيك فيديو امو يخدمش ديك فيديو دا مقرب ديال ديجا نطبسي ديال خلاص الزبده على الصاصخ لي سينانونا ولا مش بس الدقان نتبعك شويه خويا حيت عاد الوفنت ديك الصباح لا وسط قشطه حامل نحكم رختي جايتنا تبصا جايت تبسيوا يجيو ماني داكاشنت قضيت تبصايا الجوج ما راهش نشم تبصا مش مي جايين زيس يجيش تبصيت ناني قطع حلوت حيت غير كيلو واخا اخاس بلعه هاد الشعاوه حتى يسمن ديجا كوماسي تسميمد هاد الشهر يسمن السحمي خطران بريباري خرج لا كريم ناني خاصها كرشين جا قاش نتوقع ماني كوماسي تفصا في كوماسي تسميمد غسيي هاد بريباري فوقهم لا كريم خاصها كرشنيش صافي هاد الشهر ياتح كي جبنا ريسيبيو تاع حرامين هذا سكر ركاس السكر ركاس بودغ السكر الحليب سامح نتايا حيت غاري كوكوط داريا غاقتك حيت كان شايله مامطو هذيك خنين كون جايين كيبقى راني من الزبده شويه من فاني هاكي خطا قدو حتى الناس كارطون حيت غاري خاربين ماشي سكر غادي خاربين ملينا مدريوش مرات دينت ازين كيغاري 4 الكاس نشفي صافي غندخل التخمريه تاع حامين مليح طريقه قبل الكريم باش ملي يبغى يكسر اخا السكر تشنيج الدار سبحان ما شاء الله صافي هذا هادشي يجي ريسيبيو دا مزيان انا سكرت مجاتش لي خاص وراه سود مجات شامون بدون وراه شويه نباني شويه سكر حيت مجاتش ما بغاش نطلب باني بدا سرختش غتخاوض مليح صافي غنقش حتى حرامين خاوضت مليح السيني ثانيه عطاش تسمم قاعد تسمم حتى فين كوماسي السقه ويا الستر يسمم تفقد نخمر خصو الدهنيشه والدهنيشه ندير تعجب يجبد لها ملي دازكوا غسينا في متجاتش تواليت اللي تبغييه خاصك تخمر يامو صافي هذه حامين خص تجرب تخصمو مره عفاره السحميخ 160 170 حيت سودي باخي فارنا نيخ 180 على حساب 60 70 100 160 180 سودي با دي فور صافي هذه واش 170 هذه دير خلاص نقاش ندير حرامي المخ ايوا ما شاء الله تبارك الله يا سيده سبحان سوش لا كريمني كي قاش ندير دي ميكل باش هي على خاص السيجار عاد تحمل اوكي نقص شويه صافي اخذت السيجار في حامي النار أخذت كريات تاع الفسيل ما شاء الله يزدا سبحان يوما دي جداد الناس شويه خاص نقص راسو فران على خصنا تشتي تفهم الحوايج دي سبحان الله نقص راسو فران صافي اخذت السيجار خمو الشغل الفسيل ديال الفدايس غادي الفسيل حيت بريوشي حما فروماج طونات الفسيل هذا الشخمو طيب ما شاء الله هذا سبحان الله حامين سيدي تتزان ماشي شديد غياس اللي تعجبني يد بالدخ كفوره من بريوشي غير صافي غنقش نتاي كوماسي الفسيل
صافي تشغلي بسي شوطه يا تحشوطه في حرامين خغاشني داق ناقشت في حرامين الجيخ يا تحشويت ورانت زمانت اسكنت دروست لا كريم راه اسكنت دروست لا كريم بنتست شي تعجب هي لا كريمين دايس فروماجي ورانت مشي دوسه ما شاء الله نخزا هذه ما تحبوش هوب كرامو ذا سبحان الله ما خصني ندمنت ماري عجباش انت سويت مجن تاع كومونتير عقشنت كانت مشي ديوسه ما شاء الله هكا عبوني طرا غوسيتي الريفيه ماري تعجباش نطلع غوسيت الناس توانت مشي ديوسه اما شنو القطن هكا يتزدي الصباح يقرا قهواني خيكواتاي تمني خاش ندير جبا سويت ما توانت ويا الجنشا يقام شنو البونج يوز دايس لا كريمه مش سقان فرنت لا كريم در كافاثوس دايس تصفان تبني خيت ما سويت ما هذاكم يعجب بان يعجبكم وانتم جيم كومونتير ابوني مع وساتي الريفيه مرحبا بكم سكر شايفكم ومني فيديو نونيت جديد ان شاء الله بسلامه.